السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ أنا اليوم قررت أن أسجل لكم فيديو عن خبرتي وانطباعاتي عن سفرتي الأولى إلى الدولة العربية فهي سلطنة عمان. السلام عليكم، كيف الحال؟ بخير. عالمي من الولايات المتحدة الأمريكية. أنا لايك سبسكرايب ضغطتوا على هذا الجرس إذا ما نسيتوا نستمر. فسافرت إلى سلطنة عمان عام 2015 أو 14 ما أتذكر، وسافرت مع الطلاب الآخرين الذين كانوا يتعلمون اللغة العربية معي في جامعتنا، ونحن كنا ندرس في كلية سلطان قابوس لتعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها في مدينة منح. هذا أعتقد ليست مدينة، قرية منح بقرب مدينة نيزوان. تعرفون نيزوان؟ هي رحلة كانت نوعا من البعثة الدراسية من جامعتنا، وصراحة التجربة اللغوية والثقافية في هذه الدولة كانت من أبرز التجربات. أنا مثل أحلام. أنا فأنا زرت كثير من الدول في حياتي قصيرة، ولكن عمان وشعبها اللطيف والكريم والمحترم جننوني بحسن تعاملهم وضيافة، يعني ما شاء الله ما شاء الله. شكرا. فأول ما وصلنا إلى عمان كنا في طريق من مطار مسقط إلى الكلية للمعهد، وأقسم بالله كل شيء اللي كنت أقدر أفكر فيه كان يا رب جبال جبال. في بيلاروسيا أعلى نقطة لدينا 300 متر 300 متر، تخيلوا. وأنا أشوف هذه جبال جبال أوكي، والجو حار. نحن جميعا كنا نفكر اوكي مع هذا الجو لازم من الضروري الناس يكونوا مبسوطين دائما، يعني كيف ممكن تكون حزين مع هذا الجو؟ اوكي كان هناك شيء آخر. العرب شنو هذا الجمال؟ من وين هذه الدشداشة عباية ما اتذكر شو اسمه هذا الشيء على الراس كله زهور. عندنا بيلاروسيات لدينا نفس نقطة الضعف مع الجمال العربي. انتوا تحبون بيلاروسيا، نحن كنا ما شاء الله عرب كيف شلون. ولكن لما وصلنا إلى المعهد إلى الكلية قالوا لنا بشكل واضح جدا: يا أجانب نحن نحبكم كثيرا، لكن احتشموا شوي. يعني مو شوي، احتشموا. شنو هذا؟ فكان هناك لدينا دروس مكثفة جدا من الصباح للظهر، وتقريبا 3 مرات في أسبوع كان عندنا 2 أو 3 ساعات من التبادل اللغوي في المساء. نحن كنا تعبانين جدا ولكن مبسوطين في نفس الوقت بسبب هذا الضغط. تعلمنا اللغة بسرعة، وأنا أريد أن أشكر جميع الطلاب العمانيين الذين بذلوا جهودهم وقضوا وقتهم معنا وعلمونا كثير من الأشياء اللغوية والثقافية والمواضيع الإسلام كل شيء. شكرا لكم، وشكرا بشكل خاص عبد الله وإبراهيم. يعني أنتم والله شباب ساعدونا كثيرا، لأن ما راح ننسى رحلتنا إلى مسقط أبدا، وخصوصا رحلة الرجوع. نحن كنا في طريق من مسقط إلى المعهد في الليل. جميع كنا تعبانين جدا وكل واحد نام، وأنا كنت أريد أنام أيضا. إبراهيم كان يسوق، وكما تفهمون هذه كانت سنة أولى من تعليم اللغة العربية. مستوى لغوي كان ليس عالي جدا، يعني كان بسيط جدا. وإبراهيم قرر أنه هو أستاذ ومعلم وراح يعلم أوليانا خلال طريقنا اللغة العربية.
كيف أقول لكم، اختار مواضيع ممتعة جدا وسهلة وبسيطة، مثل فضاء وعلوم وقواعد مختلفة علمية مثل الكيمياء، وقول لي أنا مثله أنا ما أفهم ولا شيء، كيف أقول لك هذه الأشياء بالعربي؟ ولكن إبراهيم خلال 2.5 أو 3 ساعات كان يجبرني أن أتكلم، ويعني ما شاء الله شفت النتيجة، نتكلم زين. إبراهيم شكرا لك كثير. هناك شخصية أخرى متميزة جدا، مسؤول عن الرحلات والأشياء الأخرى المتعلقة بالترفيه، خليل. بفضله نحن زرنا مسقط، جبل أخضر، مدن أخرى مختلفة، والصحراء، ما أتذكر شيء ثاني. أدى صور هنا. مستوى الأساتذة والمدرسين كان عالي جدا جدا أيضا، وأستاذ عثمان برافو ممتاز جدا. ولكن وأستاذ عبد العزيز من المغرب، أنا على فكرة التقيت بأستاذ عبد العزيز مرة ثانية لما كنت في المغرب في الرباط. إذا تريدون اكتبوا لي، أنا سأسجل لكم فيديو ثاني عن تجربتي في المغرب أو مثلا في الأردن أو في لبنان. شعب عمان وتعاملهم مع الأجانب والاحترام، الناس محبوبين. فأنا الآن ذكرت فقط أشياء إيجابية عن هذه الدولة، صراحة ما أستطيع أن أقول ما الذي كان سلبي. ممكن شوية ممل أحيانا لأنه نحن تعودنا على نمط الحياة مختلف نسبيا. ولكن إذا كنتوا في عمان اكتبوا لي ما هي انطباعاتكم. هل لديكم نفس الفكرة عن الشعب العماني، عن الدولة، عن الحكومة، عن كل شيء؟ أريد أن أقرأ ما هي انطباعاتكم. شكرا لكم كثيرا لمشاهدة هذا الفيديو. إذا نسيتوا مرة ثانية أقول لكم لايك، سبسكرايب، تسعدوني والله. مع السلامة. وكانت دقيقة